السلام عليكم احلى متبعات قناه مريم المراكشيه، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا بخير. جديد على قناه مريم المراكشيه، نهاركم مبروك. هذا روتيني للمساء من بعد ما ترجع. الروتين المسائي تيكون عندي ماشي يوميا بحال هذا الروتين البنات، تيكون عندي غير الاثنين والخميس والسبت. هذا الروتين هذا المهم كي تنجي طبيعه الحال تنرد داكشي الصاك اللي كنت هازه نعلقو بليسطون، نحط داكشي المسائل بليسطون، نحيد الجليبه ديالي كيف العاده. طبيعه الحال جبت بيجامه، طبيعه الحال ماشي دائما ما تلبسش بيجامات بحال هكا في الدار، غير بغيت نصور معكم باش يكونوا بيجامات مستورين. صافي البنات نعلق الجليبه والشانطويطو، طبيعه الحال شينا ندير لهم معلق ديالهم في وسط الماريو. صافي اول حاجه غندوز نديرها كي دائما هي نغسل الوجيه ديالي. ضروري وجهي يتغسل، لان فهمت واخا تنقول داير لي كرون ديال الشمس، راه مع ديك الغبره والترونسبور وهذا عرفتي كتولي وجهك، راه داك لي كرون تيدخل لك في المسام، واكثر اللي عنده المسام داير. من بعد البنات غادي ندوز للكوزينه. طبيعه الحال خاصني ندير كاسكروط حنت من الغدا. ما غاديش ندير شي كاسكروط حيت باقي عندي ما يتقدا خارجه. خارجه غير السوق، ماشي يوميا تيكون عندي السوق البنات، غير فاش ما تيكون والو في الدار. المهم كي كجاب الله انني مقاداها، والحليب هنا توضر ليا ما زهر تنقلب عليه انا زري حليب ما زهر. فاش نجي تنحس شي حاجه تتنعش ليك سميتو. صافي هنا غادي ندير كاسكروط ديالي خفيف الظريف، ماشي دائما تيكون كاسكروطي هكا، اكثر تكون فيه القهوه كحله، ولكن اليوم زعما بغيت شي حاجه بارده اللي تبرد عليا. صافي هادشي اللي كاين، وغادي ندوز ان شاء الله باش نمشيو نتقداو من السوق. ياس صراحه السوق تيدي الفلوس، ما خاصكيش تخرجي معاك الفلوس. مالها هذا الحماق مسكين تميل هكا. الحمد لله كليت دابا، اللهم ديما نعمه وحفظها من الزوال يا رب. المهم البنات نبقى شاده هكا. المهم البنات الحمد لله هكا ديتوز روتيني الى جيت. هذا روتيني طبيعي اللي كنشارك معكم، غير هو ما تنلبسش بحال هكا شي حاجه بيجامات بحال هكا. صراحه مولفه ندير بحال هكا وتنتكا شويه باش فهمتوا، باش نقدر نرجع الجهد ديالي وجهي باقي فاز، باش نرجع الجهد ديالي. ولكن اليوم ما غاديش نعس، كاين السوق، وصراحه حتى حاجه ما بقات عندي، ثلاجتي خاويه الصفر. غادي نخرج نتقدى شي بركه ونديرها في تلفزتي، وهانتوما معايا من بعد ما نجي التقديه نعاود نتلاقى معكم نشوف الا كان باقي الحال شويه، واخا غميضه، ولكن تيبان ليا بالاحسن نتقدى ونجي نستف الخضره في الثلاجه، وديك الساعه باش نجلس ندير لكم مونتاج لا فيديو اللي فايت، وباش نقدر نكمل. نخليكم دابا ونمشي على بركه الله. السوق يا بغيتات البنات، جيت من السوق واخيرا. ماشي تقديت شي حاجه بزاف، تقديت غير القياس ديالي، حيت حنا كتعرفوا غير جوج الناس في الدار ماشي كتار، يعني القياس تاع جوج الناس اللي تنتقدا كنحاول ما نكثرش. تقديت هاد المعالق هادو الكوزينه، بغيت نلصقهم دابا، نلصقهم معاكم في هاد لا فيديو هذا. بغيتهم واحد القنيه تنبغي نلصق فيه اكثر دوك الشيدات، حيت عازله وحده ديال البوطه وحده ديال باش ندوز هكا. ولقيت يا البنات واحد الهميزه، عرفتي ندمت ما ديتش معايا الفلوس. راه تندمي علاش تخرجيهم، تندمي علاش ما خرجتيش معاك اكثر. عرفتي يا البنات حطينا نوارين وكبار، فيه جوج مترو واحد شويه في الطول، والعرض فيه مترو ب10 دراهم. صدق او لا تصدق. عرفتي البنات حمقني الشان عنده، ما كرهتش. كنت دايه معايا اكثر والله خديت اكثر، والله خديت شي 4 ولا 5. حتى انا الشينان ضروري مع تندير الفولار، ضروري تنبغي عندي يكونوا الشينان بزاف الانواع، ولكن منوعه شويه الحمد لله. ايوا تقديت شويه الديسر، صراحه ما تقديتش شي ديسر حيت ما مشيتش بكري للسوق اصلا، جيت معطله. يعني تقديت غير شويه تفاح 5 دراهم البنات تيدير. 5 دراهم 5 دراهم البنات التفاح، لا غلا على مسكين. والرمان 50 ريال. تقديت 1 كيلو ونص تاع التفاح. هاد البنانه البنات صراحه ما مقدياش للماكله، كي تشوفوا راه غير بغيت نديرو في الشبكه باش يدير. هاد البنانه البنات مقديها الشعر البنات بزاف البنات يسولوني الشعر البنات مع الزيت الروميه ولا فازلين تاع الشعر. غزال هاد الشطابه البنات واخا ماشي كبيره بحال دوك اللي بغيت، ولكن عرفتي كشطبات ليا الظلام النقاوه يا المعلم. وحق الله العظيم قزبره معدنوس، 1 درهم تاع قزبره معدنوس. او هذا الفلفله غاليه، الحامض غالي تبارك الله، الخضره تشحر. ما كاين غير 5 دراهم وطلع للفوق، ما كايناش قل من 5 دراهم. شنو هي الحاجه اللي قل من 5 دراهم؟ هي مطشه 4 دراهم ناقصه درهم. المهم صافي هادشي اللي كاين، داكشي اللي قسم الله. وضروري من الكفيفه البنات، حنا تنحافظوا على البيئه،
دايرين الكفيفه. وتنصح البنات يشريوها. بالنسبه للبنات اللي سولوا على الكفه غادي تلقاوها تستيرواتهم يصدروا داكشي خصني. المهم الكفه غادي تلقاوها في باب في المدينه جهه سوق الغزل. غتلقاو تما فين كاينه البنات. ولكن سيل تنتقدم عنده اللي بغى يرجع الفيديوهات القدام غادي يلقاه ان شاء الله. صافي هادشي اللي كاين لكم بذاتي. هي صراحه الله زوينين. مقادينهم من القبصه البنات، حنت طاحت ليا وحده وتشقات. مقادينهم من القبصه البنات، عرفتي مزوينين والله. الا تنصحكم تشدوا بحال هادو، ما تشدوش دوك العاديين وغزالين. لصقوا داك النهار مش داك النهار البارح، حتى انا هاد الفيلم ما تجيوش عليا البنات، راه مرة تيهرب الريزه. قلت لكم والله الا الفيلم هذا الروتين راني مصوره معكم يومين هادي. صراحه الله البنات سمحوا لي ما رميتش لكم هاد الايامات. اختكم راها معطوبه وجالسه في الفراش. ماشي جالسه غير اختكم الرجليه اللي مهرسه منها. جيت تنتمازح فيا المزاح الخايب او داك المزاح تاع البنايه. اختكم من داك جيت تنتمازح، هزت رجليا بغيت نضربها في الخوا. زعما بغيت نضربها في الارض، وليت ضربتها مع واحد الحاشي تاع الكاتري. ايوا صافي سمعت رجليا قالت طق. المهم الحمد لله تمصدات ورجع لبلاصتها. سمعنا العظم قالت طق رجع لبلاصتو. ولكن باقي الالم داكشي علاش ما قادرش نصور روتين ولا شي حاجه. وجلست باش ندير لكم مونتاج لهذا. ممكن تشوفوا البنات هادو استقدم وهذه اللي في الجنب هنا صراحه مخليه لازم تنعلق فيها بوشيطه حاشا كنت نجمع فيها الزبل وتنخرجها ترميها في الدار الزبل. حيت انا ضد الدار الزبل يكون في الكوزينه. شفتوا البنات كي دايرين زوينين. المهم صافي هادشي اللي كاين لكم بذاتي. اختكم معطوبه من رجلها، ولكن عن قريب ان شاء الله غتلقاو روتين جديد. المهم نور هذا الروتين البنات ما عرفتش حتى غير لكم شي روتين. جيت من السوق ضرني الموت ديال الجوع، وانا نكون ندير طورتيه سهله وبسيطه واقتصاديه. ماشي طورتيه ولكن المهم سميت طورتيه ولكن جات بنينه. شوفوا البنات شديت بطاطا سلقتها، اصلا كانت عندي مسلوقه دايرها في الثلاجه. سلقتها وحطيتها في كاسرونطه قبل ما نخرج. المهم شديتها حكيتها. انا البنات جبت جوج بيضات ولكن ما قدونيش، درت 3 البيضات. المهم حكيت واحد جوج بطاطات كبار شويه، درت فوقهم القزبور ومعدنوس. درت فوقهم جوج بيضات. صراحه جوج بيضات ما قدونيش. بالنسبه للبنات اللي بغا يدير بطاطا مكرطه طريفات تجي اروع وشحال من حاجه. المهم البنات اللي بغاو الطورتيه بحال ديال الزنقه بالضبط، اللي بغا بحال ديال الزنقه بالضبط تاع تناكلو ساندويشات، خليوها ليا في التعاليق حيت انا عارفه الطريقه لانني فايته خدمت في السناكات بكل افتخار. المهم درت شويه البزار شويه الملح شويه الكمون. هذه الطورتيه ديال الدار. اللي بغى الطورتيه ديال الزنقه تناخذو في ساندويشات يخليها ليا في التعاليق، وانا قلت لكم اكيد غنشاركها معكم كما بغيتوها، يا اما في الساندويشات يا اما هكا نقادهم ونحطهم معكم ونصورهم لكم. المهم البنات هنايا درت جوج بيضات مسلوقين، 3 البيضات، قزبور ومعدنوس، بزار مليحه كمون، بزار مليحه كمون، زويده العود. خلطتهم مزيان. شديت مقله درت فيها شويه الزيت صافي ودوزت الزيت في المقله كلها. البنات اللي بيسولوا لي هذه المقله هذه شفتوا راني شاركتها معكم فاش شريتها. صدقات واعره، صدقات شي حاجه واعره البنات. المهم راه صدقات فنه هذه المقله هذه. بالنسبه للبنات اللي بيسولوني فيها شريتها من عسل المعاش جهه الانتردي اللي كاينه حدا البوسطه، اللي كاينه حدا اتصالات كاين دور على اليمين وكاينه طريق على اليمين طريق على اليسار. الطريق اللي على اليسار تمشي معاه كاينه واحد الانتردي على اليمين تمشي معاه واحد شوي. كاين واحد مول معين كاين في الطلعه تيبيع بالجمله. اللي طلع عنده راه تماك تيبيع داكشي واعر. واكثر من هاد المقاليه البنات مقله صدقات ليا واعره. ندير فيها الكيكه ندير فيها نقلي فيها. هاد المقله مسكينه معذبه معايا واخده معايا حياه الجحيم مسكينه. هاد المقله مدوزاها معايا ولكن البنات سمحوا لي نسيت ما صورتهاش باش حيدتها من المقله. حتى بديت ناكل عاد فكرت انني ما صورت لكمش ولكن جات بنينه غزاله كلشي في البساطه. واحد الكويستاتاي واحد الطورطيه وهاني وفيها الحار. عمرتها بالحار شفت البصل كي ولا كله حمر. عرفتي جات غزاله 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 غزاله. حقكم في الجنه. عندهم يشوفوا منم والمايونيز. وطبيعه الحال البنات المايونيز اللي مشاركه معكم هذا اللي فوق سميتو هو اللي مشاركه معكم في القناه. دخلت للبيت الحوايج حيدتهم من الحبل وحطيتهم. ملي تحيدوا الحوايج من الحبل وحطيتهم اش يتسناو طوي، يعني نستغل الفرصه ونطوي المانط ما عرفتش من المانط نطوي الحوايج وردهم بلاصتهم.
ايوا صافي البنات، عاوتاني مشيت لبست البيجامه باش انني تنصور اون فاس معكم. المهم ولا هاد البيجامات اللي بكم المهم تيديروا معايا الخير، وليت تنعلقهم غير ورا بيت النعاس في الباب في المعلق. صافي البنات هنا تستنطوي. صراحه انا ماشي نقول لكم شي وحده واو في الطي. المهم كل حاجه تعزل البيجامه تنطويهم دائما عراض، حتى كاين بلاصه جهتهم بوحدهم يعني تمرحوا مع راسهم. صافي البنات والله العظيم الا دوزت معكم عشيه غزاله غزاله غزاله. تحفزت ودائما انا ماشي نقول لكم دائما ولكن ضروري عندي خاص وقتي يكون منظم، لانني بزاف الحوايج واكثرا دابا مع واحد الصديقه ديالي ساكنه معنا ساكنه حدايا هنايا. دايرين كل صباح بغينا نجريو موعدين نفسنا غادي نعبروا ريوسنا وغادي نشوفوا شحال فينا وغنبقاو حتى نقصوا. انا بعدا بغيت فيا وقيله شي كدا و80، انا كدا و80 ولا ما عرفت كدا و70، ما عقلاش بالضبط. المهم كدا و80 اولا ما عرفت كدا و70، المهم ما عقلاش بالضبط شحال فيا. باغا ننزل 60 او لا اقل من 60 ان شاء الله، وغادي ننزل ان شاء الله. ما غاديش نعجز. ما غاديش نعجز البنات، ضروري خاصني نطيح اكثر من 60 او لا اقل من 60. المهم على حسب الطول ديالي خاصني نقص. صافي البنات هنايا غادي ندوز نبقى نكمل في هاد الحوايج في الطي. ما عنديش بزاف اصلا، ما تنخليش الحوايج يتجمعوا يعني من السيمانه للسيمانه. تندير واحد النهار تندير فيه بحال كي وريتكم في الفيديو غون ميناج للدار، تندير ميناج كبير، ما كتقولوا الميناج الكبير ونصبن يعني تيبقى عندي السيمانه زوينه. يعني نهار واحد اللي كنعيا فيه ماشي مشكل، بنادم يصبر في حقه واحد النهار باش تبقى دارو. المهم تنعاود نوريكم هنا الشان. شفتوا يا البنات كي داير غزال حمقني هاد الشان، لا غلا على مسكين 10 دراهم 10 دراهم 10 دراهم. والله يا البنات كنتو حدايا وبغيتوه كلكم تجيبوا لكم. المهم صافي البنات هاد الشيء اللي كاين وصافي. ومهم البنات غنقول لكم بسلام عليكم، تهلاو في راسكم، تلقى معكم فيديو جديد ان شاء الله على قناه مريم المراكشيه. وما تنسونيش باللايكات ديالكم وبتعاليقكم الجميله اللي تتحفزني باش نزيد لقدام. تنقول لكم شكرا لكم على خطيكم، الله يدير بحسابكم وما بقى لنا والو ان شاء الله، ونكملوا 40 ك. علاش يا ربي ما نجي في نزل هذا الفيديو تلقى 40 ك كملات، وعلاش لا حتى 50 ك. عليكم السلام عليكم.